شلون اكتشفت هي خاينه؟ انه تركتني. نعم. طبت هي بشغل وظلت تقلل تركتني. انعجبت. انعجبت بواحد بالمكان ما شغلها. فانا شلون اقول لك، انه قامت بالاخير قالت لي لا بعد ما اريدك، انتهت. وهاي انا شوية من صار عصبي شوية، يعني شلون يختلف؟ بالضبط. نعم. بالضبط، كلش اختلف انا. فصرت عصبي، حكيت لها كم كلمه، كان اقول لها بعد ما اريدك، مع العلم ان خطوبتنا بشهر الثالث. باعتك زين. شنو رايك يعني باعتك على مود شنو؟ المال، مثلا شغله احسن من شغلك او مكانته احسن من مكانتك، يعني ليش؟ اكو سبب يعني؟ اكو ناس تحكم على الوجه. على من الوجه؟ هذا النوع. يعني على الجمال قصدك؟ Exactly. بس انت ما قاصر. في الدول وجهك. والله العظيم ما قاصر. في الدول وجهك. ما اعرف، شافت احلى، شافت هيك، فما اعرف بعد. شنو شغله؟ انا كاسب بس حاليا. كاسب. يعني نقول انه هو يشتغل وعنده راتب هيك يعني. انا عندي راتب. بعد ليش؟ سيارة. قد علاقتكم؟ سيارة موجودة 3 سنين. 3 سنين وبلحظه؟ بلحظة. معقولة العشرة تنسي؟ شلون اقول لك يا ابن الحرام. على ابن الحرام. اي مو ما تهون الا على ابن الحرام. هي بنت حرام. زين، لو هسه صادفتك واجت قبالك، شنو اول كلمة تقول لها هي؟ بصراحة. ما اقول لها شيء، بس عفوا. يعني ما تدعي عليها؟ لا ابد، انا من هذا النوع، قلبه طيب كلش. بعدك تحبها؟ لا. بس عيونك تقول غير شيء. الخيانة صعبة. صح صعبة. صعبة. بس انت ما متخطي، خطيتها؟ خطيت حبها؟ اكيد ما اقدر اتخطى. إيه. بس انا اتعود اي، بس اتخطى وانسى لا. يعني ما اقدر، ماكو شخص ينسى. زين صار لكم ايش قد متفارقين؟ شي شهر. بعدكم جدا. كلش. الفرقة صعبة. مو المشكلة هنا، المشكلة انه جاي كان متقدم لك من الباب. من الباب جاي. من الباب. إيه. انا مو مثل ما نقول مثل ولد الحرام اللي يلعبون وهاي، لا جيت تقدمت لك انا. اعطيت خبر لاهلك والعمام وهاي، لا ندري. وافقوا؟ وافقوا. زين شنو اللي خلاها تختلف؟ يجوز اكو طرف ثالث تدخل بيناتكم؟ صديقتها. لازم اكو طرف. سووا علي فيلم. خلونا انا اطلع الغلط بالموضوع. هي طلعت البريئة وانا الغلط. ومشت عليك انت الخطأ. بالضبط، يعني انا 3 سنين نظره ما مباوع لبنيه اصلا. هيجي. عرفت شلون؟ ابد، انا مثل ما قلت انا شكلي مو قاصر، يعني انت مثلا لا ما شاء الله عليك. اتمشى هنا أنا اكو تباوع، اكو تحكي، اكو هاي، بس انا سيده عدل ابد ما انطيت مجال انه اخون. يعني ما طول، شوف ما طول انسان شريف وجايها من الباب ودخل لها حب وبوفه وتضحية وباعتها، هي تخسر والله اللي يعوضك. طبعا. مو؟